في الفيديو ده هنتكلم عن معركة حطين، المعركة اللي حولت الصليبيين من الهجوم للدفاع، وكانت السبب لتحرير القدس بعد احتلال صليبي استمر لمدة 88 سنة، وعن صلاح الدين الأيوبي، نشأته وتاريخه ودوره في محاربة الصليبيين. لو حابب انك تدعم القناة عن طريق موقع باتريون هتلاقي الرابط تحت الفيديو في التعليقات. ما تنساش تعمل لايك وشير وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان تقدر تشوف كل الفيديوهات الجديدة. سنة 1099 ميلاديا بدأت الدولة الفاطمية في مصر والدولة السلجوقية في العراق والشام في الضعف والانقسام. تزامن ده مع وصول الحملة الصليبية الأولى اللي استغلت انقسام العالم الإسلامي وصراعاته الداخلية، وقدرت إنها تحتل بلاد الشام ودخلت القدس، واللي ارتكب فيها الصليبيين جرائم بشعة من القتل ونهب لجميع سكان المدينة، لدرجة إن هم حولوا المسجد الأقصى لإسطبل لخيولهم. أسس الصليبيين 4 ممالك صليبية في سوريا ولبنان وفلسطين، وهم إمارة الرها وإمارة أنطاكيا وإمارة طرابلس ومملكة بيت المقدس. وبعد مرور 50 سنة على وصول الصليبيين للشام، كان أمير مدينة الموصل في شمال العراق هو عماد الدين زنكي، واللي قدر إن هو يضم مدينة حلب لحكمه. في الوقت ده سنة 1137 ميلاديا انضمت عائلة صلاح الدين الأيوبي لعماد الدين زنكي في الموصل للعمل كقادة وأمراء في جيشه. بعد كده قرر عماد الدين زنكي إنه يجاهد الصليبيين، فبدأ بإمارة الرها، وده لأنها بعيدة نوعا ما عن الدول الصليبية التانية، فمساعدة الصليبيين ليها تعتبر صعبة شوية. وشن هجوم عليها سنة 1144 ميلاديا، وقدر انه يحررها من الصليبيين ويضمها ليه، وكانت أول إمارة صليبية تسقط. كان رد فعل الكنيسة الكاثوليكية في روما على سقوط إمارة الرها هو إرسال حملة صليبية تانية. لكن سنة 1146 ميلاديا يتقتل عماد الدين زنكي ويتولى الحكم من بعده ابنه نور الدين زنكي. وفي الوقت ده توصل الحملة الصليبية التانية لفلسطين، واللي انضمت لقوات مملكة بيت المقدس، واتجهوا لحصار مدينة دمشق الموالية للصليبيين لمنع سيطرة نور الدين زنكي عليها. لكن الحصار فشل نتيجة المشاكل والتنافس بين الصليبيين القادمين من أوروبا والأمراء الصليبيين الموجودين في الشام. سلم أهالي مدينة دمشق حكم المدينة لنور الدين زنكي، وبكده استطاع نور الدين زنكي إن هو يوحد بلاد الشام تحت قيادته لمواجهة الصليبيين، وبكده فشلت الحملة الصليبية الثانية. في الوقت ده كانت الأوضاع في مصر مضطربة، وتراجع دور الخليفة الفاطمي، وحصل صراع على منصب الوزارة بين 2 من الأمراء وهم شاور ودرغام. استحوذ درغام على منصب الوزارة، فاضطر شاور لطلب المساعدة من نور الدين زنكي مقابل تلت إيرادات مصر، وإنه يعين عم صلاح الدين الأيوبي أسد الدين شريكو وزير معاه في حكم مصر. وافق نور الدين زنكي وبعت الجيش لمصر تحت قيادة أسد الدين شريكو، واللي اصطحب معاه ابن أخوه صلاح الدين الأيوبي. ولما عرف درغام بخبر وصول جيش نور الدين زنكي طلب المساعدة من الملك الصليبي عموري الأول، لكن قدر جيش أسد الدين شريكو إن هو يهزم درغام ويقتله، وتم تعيين شاور وزير للخليفة الفاطمي. لكن شاور كان عايز ينفرد بالسلطة ويتخلص من أسد الدين شريكو، فطلب المساعدة من الصليبيين. وبعد عدة معارك بين جيش الصليبيين وجيش نور الدين زنكي بقيادة شريكو وصلاح الدين الأيوبي، قدر أسد الدين شريكو وصلاح الدين إن هما يطردوا جيش الصليبيين من مصر ويتخلصوا من شاور سنة 1169. بعد كده عين الخليفة الفاطمي العاضد أسد الدين شريكو وزير على مصر، لكن شريكو ما يستمرش في منصبه كتير، ويتولى من بعده منصب الوزارة صلاح الدين الأيوبي، واللي قدر خلال 2 سنين بس إن هو يقضي على الخلافة الفاطمية الشيعية في مصر، وبكده يبدأ حكم الأيوبيين في مصر، لكن بصفتهم تابعين لنور الدين زنكي في الشام. قدر صلاح الدين الأيوبي إن هو يلغي وجود المذهب الشيعي في مصر ويفرض الأمن والاستقرار، وشن عدة حملات عسكرية لتأمين حدود مصر، واللي كان منها حملة عسكرية ضد النوبة في السودان للقضاء على المواليين للدولة الفاطمية هناك، وحملة تانية لضم إقليم برقة وتحرير طرابلس من الصليبيين النورمان، وأرسل حملة كمان لضم مكة والمدينة وبلاد الحجاز واليمن. في الوقت ده كان تولى الحكم بعد نور الدين زنكي ابنه الصالح إسماعيل، واللي كان في سن صغير، وقدر الأمراء الزنكيين إن هم يتحكموا فيه لحد ما اتحرك صلاح الدين الأيوبي بجيشه من مصر، وقدر إن هو يضم بلاد الشام لحكمه سنة 1174 ميلادية. وبكده تم توحيد بلاد الشام ومصر في دولة واحدة تحت قيادة صلاح الدين الأيوبي، وبدأ الاستعداد لمواجهة الصليبيين. في الوقت ده كان تولى حكم مملكة بيت المقدس بولدوين الخامس،
وبعد معارك كتير بين صلاح الدين الأيوبي والصليبيين تم التوقيع على هدنة لمدة سنتين. نقد الحاكم الصليبي لمدينة الكرك رينو دي شاتيو أو أرناط الهدنة، وقرر إنه يبعت قوات صليبية لهدم الكعبة وسرقة جسد الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن قدرت القوات المصرية في الحجاز إنها تعترضهم، وتم إرسالهم للملك العادل في مصر أخو صلاح الدين الأيوبي، وأمر صلاح الدين الأيوبي بإعدامهم. لكن أرناط مسكتش وقرر إن هو يعترض قافلة تجارية إسلامية كانت متجهة من القاهرة لدمشق، وقتل أغلب المسلمين اللي كانوا فيها وأسر الباقي، واتقال إن أخت صلاح الدين الأيوبي كانت من بينهم، لكن ده غير صحيح. طلب صلاح الدين الأيوبي من أرناط إن هو يسلم الأسرى المسلمين، لكنه رفض وسخر من الرسول صلى الله عليه وسلم. وقتها أقسم صلاح الدين الأيوبي إن هو لو شاف أرناط هيقتله. في الوقت ده سقطت حلب أخيرا في إيد صلاح الدين الأيوبي، واللي قرر إن هو يعلن الحرب على الصليبيين. وفي 26 يونيو 1187 ميلاديا اتحرك صلاح الدين الأيوبي بجيشه من دمشق لبحيرة طبرية. وقتها كان تولى الحكم في مملكة بيت المقدس جي دي لوزينيان، واللي قاد أكبر جيش قدر الصليبيين إن هم يجمعوه منذ احتلالهم للقدس. اتحرك الجيش الصليبي وعسكر عند منطقة اسمها عين صفورية، وده لوجود المرعى والمية في المنطقة دي. كان الجيش الصليبي متكون من 20,000 جندي، 2000 منهم من الفرسان و18,000 من المشاة. وكان جيش صلاح الدين الأيوبي متكون من 30,000 جندي، 12,000 من الفرسان و18,000 من المشاة. كانت خطة صلاح الدين قايمة على استدراج الصليبيين خارج عين صفورية والاشتباك معاهم في معركة مفتوحة. بعت صلاح الدين وحدات من الجيش الإسلامي لحرق الأشجار والأعشاب المحيطة بمعسكر الصليبيين عشان يخرجوا لمواجهته، لكنهم فضلوا في مكانهم. وفي 30 يونيو 1187 ميلاديا قرر ان هو يتوجه لحصار مدينة طبرية، واللي كان فيها زوجة ريموند الثالث كنت طرابلس، واللي كان ضمن الجيش الصليبي. نجح صلاح الدين الأيوبي في دخول مدينة طبرية، واحتمل جنود الصليبيين في قلعة المدينة ومعاهم زوجة ريموند الثالث، واللي أرسلت تطلب المساعدة من الصليبيين في عين صفورية. اجتمع قادة الصليبيين للنقاش حوالين خطة الحرب، وهل يتحركوا لمواجهة صلاح الدين ولا يستنوه في مكانهم. وقرروا في النهاية ان هم يتحركوا لمهاجمة صلاح الدين. وفي 3 يوليو 1187 ميلاديا بدأ الجيش الصليبي في التحرك. كانت مقدمة الجيش الصليبي بيقودها ريموند الثالث، وقلب الجيش تحت قيادة دي لوزينيان، ومعاه أسقف عكا، وبيحمل الصليب الأكبر لتحفيز الجنود. وكانت مؤخرة الجيش الصليبي تحت قيادة بليان، ومتكونة من فرسان المعبد وفرسان الإسبيتارية، وهم من أقوى الفرق الصليبية في مملكة بيت المقدس. كان الجيش الصليبي عايز يوصل لطبرية خلال يوم واحد، لكن نتيجة للحر ونقص المية كانت حركة الجيش بطيئة. ومع وصول الجيش الصليبي لقرية طرعان اتفاجئوا بمجموعات من الفرسان حملة الأسهم بتضربهم من التلال، وقطعت عليهم خط الانسحاب، واللي قدروا ان هم يوقعوا في صفوف الصليبيين خسائر كبيرة. وتم فصل مؤخرة الجيش الصليبي عن المقدمة، والمنع تشتت الجيش امر دي لوزينيان ريموند الثالث بالتوقف عشان تقدر مؤخرة الجيش ان هي تلحق بالمقدمة. وكده بقى واضح ان الجيش الصليبي وقع في الفخ اللي عمله لهم صلاح الدين الايوبي. في الوقت ده قرر الصليبيين ان هم يعسكروا مكانهم، ومع حلول الليل قرر صلاح الدين ان هو يبعت قوات لمناوشة الصليبيين والحرق خيامهم وضربهم بالأسهم ومنعهم من الراحة. وفي اليوم الثاني اتحرك الصليبيين في اتجاه سهل حطين، واللي كان فيه صلاح الدين الأيوبي والجيش الإسلامي. أمر صلاح الدين بإشعال النيران في الأشجار المحيطة بالجيش الصليبي، فعانى الصليبيين من الدخان والحر والعطش. وبصعوبة شديدة حاول الصليبيين بقيادة ريموند إن هم يشقوا طريقهم في اتجاه حطين للوصول للمية هناك، لكنهم اصطدموا بالمسلمين على تلال قرون حطين. أمر صلاح الدين قائد ميمنة الجيش تقي الدين عمر بالسماح للصليبيين إن هم يمروا من خلال الصفوف الإسلامية، وبعد كده يقفلوا الصفوف مرة تانية. وقتها اكتشف ريموند إن هو تم عزله عن الجيش الصليبي، وإن الهزيمة أصبحت لا مفر منها، وقرر الانسحاب في اتجاه طبرية ومنها لطرابلس. ومع انهيار معنويات الجنود الصليبيين بدأوا إن هم يهربوا لتلال قرون حطين، فانضم الملك دي لوزينيان للجنود. في الوقت ده طوق صلاح الدين الأيوبي الصليبيين في قرون حطين وشن عليهم هجوم شامل، وانتهى الهجوم الإسلامي بانتصار المسلمين
وأسر أرناط والملك الصليبي جيدي لوزينيان. أما جميع جنود الجيش الصليبي فإما أنه تم قتلهم أو أسرهم. أمر صلاح الدين الأيوبي بقتل أرناط نتيجة أفعاله السابقة ضد المسلمين وسخريته من الرسول صلى الله عليه وسلم. بعد الانتصار في معركة حطين اتحرك صلاح الدين الأيوبي وجيشه بسرعة لاستعادة المدن الساحلية في فلسطين ولبنان، فتم تحرير بيروت وصيدا وعكا ويافا وعسقلان، وتم عزل مملكة بيت المقدس عن الساحل وأي إمدادات ممكن إنها توصل لها من أوروبا. وفي يوم 20 سبتمبر 1187 حاصر صلاح الدين الأيوبي مملكة القدس، ونتيجة لتدمير كامل الجيش الصليبي في معركة حطين كانت القدس ما فيهاش قوة تقدر انها تدافع عنها. ومع اقتحام المسلمين للقدس بدأ الصليبيين ان هم يستسلموا، وفي 9 اكتوبر 1187 دخل المسلمين تحت قيادة صلاح الدين الايوبي القدس بشكل سلمي عكس دخول الصليبيين ليها من 88 سنة. شكل تحرير المسلمين للقدس صدمة كبيرة في أوروبا، واللي سعت أوروبا للرد عليها بفرض ضريبة سمتها عشور صلاح الدين لتمويل حملة صليبية ثالثة لاستعادة القدس. لكن دي قصة تانية. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وتشترك في القناة وتفعل الجرس وتستنى الحلقة الجديدة وتشوف الحلقة اللي فاتت، وقول لنا ايه الموضوعات اللي تحب نتكلم عنها.